هو هذا ابني من اسمي، تقدر تشوف لنا اياه؟ ايه عادي، بس صيح لنا اياه، وين هو؟ ابني، تعال ابني، ابني تعال. بابا، كول لا حبيبي، ما اريد اضربك ابره، بس تقدر تنبطل هنا على القنفة؟ اي عمو، تتكلم، بس ما تدزني ابره، خوش؟ اي خوش ابني، بس تنبطل هنا، يلا انبطل. يلا ابني، انت سبع، انبطل انبطل، يلا يلا يلا، خاطر عمك. اي خوش بابا، هسه حنبطل. ابني، راح ابزك بز خفيف مال ابره، عادي؟ عمو، احنا شو اتفقنا؟ مو اتفقنا ما تبزني ابره؟ لا تبزني ابره. ابني، صير كذا، صير كذا، يلا يلا، عمك تأخر، صار له هواية، يمكن عنده شغل. آه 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 يا ابرة توجع. يلا خلصنا خلصنا خلصنا. زين دكتور، شنو كان بيه ابني؟ والله ابنك كانت بيه انفلونزا قوية شوية. ما شبيك دكتور، شو وجهك؟ خاب ابنك جس علي، خرب يومك ويوم ابنك. والله حروح عن، bye bye. ابني، ليش فشلت علي؟ هسه حبسك وطلع جديد. بابا، هسه بالغلط شنو ما يصير؟ اخ بابا، ليش ضربتني؟ يعني على ابوك لابد. لا تغلط على ابوك، على جدك، انا دهاك هذا الراشدي. اقول لك سؤال اخوي، عاد اضرب راشدي لين نفس عليه؟ اي عادي، حبسه براشدي، وانا هم راح احبسه، خلينا نحبسه بنفس الوقت. اخ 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 اخ، انا وديت الثاني بالدكتور، انا على ابوكم لابوكم، يلا خلنا نروح. خرب ابني، شو تعال، انت ليش تقتل ابني؟ عمي، انت مو قد انت عاد ضربه. لعد تعال، دخلنا نضربك، مو كيس ولا وضعك بالقاع. ولك هذا وين طار؟ يلا عاي، خليه يولي.